محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحن الآن في تفسير بعض آيات من أواخر سورة الرعد. يقول الله تعالى: ويقول الذين كفروا لست مرسلا. كان مشركين قريش ينكروا على النبي أنه رسول. ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. وقالوا: ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق، لولا أنزل عليه ملك فيكون معه نذيرا. فظنوا أنه أمر النبوة وحمل الرسالة أنه بيكون بغير الشكل الإنساني البشري. الله قال: ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا، لأن هالعيون ما بتحسن تشوف روحانية الملك، لأن روحانية الملك ألف من أن تدركها العيون التي في رأس الإنسان. لذلك مع أهوائهم وأنانياتهم وعنادهم وشقوتهم قالوا: لست مرسلا، مع أنه الحصى سبح في كف رسول الله. لما أتى بعض وفود العرب قالوا له: من يشهد لك أنك رسول الله؟ أخذ من الأرض كفا من حصى وقال: هذه الحصيات تشهد لي بأني رسول الله. فإذا بالحصيات يسبحن ويسمع تسبيح الحصى في كف رسول الله. ناولها لأبي بكر فسبح الحصى في كف أبي بكر. فمع ذلك آمن من آمن وكفر من كفر. سيدنا موسى معجزاته العصا، فلق البحر، انقلاب العصا إلى ثعبان. وفرعون شاف آمن، شو ازداد عنادا وكفرا وشقاء وتعاسة، ما فهم حتى أدركه الغرق. فلما أدركه الغرق قال: آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. فالملائكة جاوبته قالت له: الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين، فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية، وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. فالله يا ابني يتوب علينا قبل أن ينفذ حكم محكمة الله على أعمالنا. نتوب إلى الله ونحن قبل نزول العذاب، قبل ما يطلع الحكم من دائرة التنفيذ الإلهي. كل مسلم يتوب إلى الله، كل مسلم يفتش له على مرشد، على معلم، على مربي يربي له إيمانه، يربي له عقله، يربي له أخلاقه، يفقهه بالقرآن. القرآن هذا ما أوراد تقرأ لمجرد تلاوة الكلمات والألفاظ، ولا موسيقى للأنغام والألحان والطرب وهزهزة الظهور والأكتاف. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته، حتى تفكر في القرآن كيف تنفذه، كيف تعمل به، كيف تتخلق بأخلاقه، وليذكر أولو الألباب. إذا كان أصحاب القلوب بمجرد ما يسمع رأسا يتذكر، ما بده تدبر أو تعمق في التفكير. فالله عز وجل يتوب علينا، يتوب على الناس، نرجع إلى الله، نرجع إلى الجامع، نرجع إلى الشيوخ الحكماء، المعلمين المرشدين المربين اللي بيمشوا على هدي رسول الله
فإذا رجعنا إلى الأصل، مجد العرب وتاريخ العرب وعزة العرب كان بإيش؟ كان في غير القرآن وغير تعاليم القرآن. والآن القرآن بيكفي؟ نعم بيكفي. أحد الناس، أحد الشيوخ كان يقول أن القرآن يستطيع أن يجاوب عن كل شيء وأن يعطي الإنسان كل شيء. إجا واحد سأل ذلك الشخص، قال له: أنت بتقول أنه بالقرآن في كل شيء؟ قال له: إيه نعم. قال له: راح أسألك سؤال. قال له: تفضل. قال له: بالقرآن مذكور أنه كيلو الخبز كم رغيف يطلع؟ قال له: إيه نعم مذكور. قال له: وين مذكور؟ بأنه سورة؟ بأنه آية أنه كيلو الخبز كم رغيف يطلع؟ قال له: هلا اصبر دقيقتين وهلا بعطيك الجواب من القرآن. هذاك دهش، بيعرف انه هذا ما موجود بالقرآن. فالمسؤول اخذ التليفون ورقم من الارقام 1 2 5 6، هون الفرن الفلاني؟ قال: اي نعم. الفران موجود؟ اي نعم. قال له: كيلو الخبز، كيلو العجين كم رغيف يطلع؟ قال له: مثلا 5 6 7. طبق التليفون قال له: كيلو العجين بيطلع 5 6 7 رغيف. قال له: أنا قلت لك بدي الجواب من القرآن. قال له: هذا من القرآن. قال له: وين من القرآن؟ قال له: الله قال في القرآن: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. الله عم يقول إذا شيء ما بتعرفوا اسألوا أهله. القرآن عم بيقول لك إذا قضية مرض وصحة بدك تسأل مين؟ تسأل الشيخ. الشيخ ما من الاختصاص، اسأل الطبيب. إذا كان مسألة موتور وتصليح السيارة تسأل الشيخ على مذهب الشافعي، نصلح الموتور لما على مذهب الحنفي. القرآن بيقول لك: فاسألوا أهل الذكر. اسأل المكنسيان. وسؤال بالحكي من غير إجرة، الحكي ما بيصلح الموتور، بده إجرة وبده عمل وبده شغل. فالله يردنا إلى القرآن فهما وعلما. بالقرآن وصلوا لفرنسا. هلا بمبادئنا لوين نحسن نصل؟ كل العرب لك قطر تطلع على 50,000، الكويت 100,000. هاي صارت دولة. هي الدولة بزمان النبوة كانوا عشائر، يمكن العشيرة كانت أكبر من العدد. فالعشيرة صارت دولة في قرن 20 تبع العرب. أما القرن الأول الهجري، هلا دليل عروبتنا لما بيأرخوا بالمعاملات بيأرخوا بالشهر العربي لما بالشهر الأوروبي. المعاملات الرسمية وتواريخ الدولة بتأرخ. بقى وين عروبتنا صفيت؟ عروبتنا بالتاريخ عم نترخ بتاريخ انجلترا وفرنسا وايطاليا وروسيا وامريكا، وبنقول نحن عرب. وهذنك مع ان روسيا الحدوا بعيسى وكفروا فيه، مع ذلك محافظين على ايش؟ على اثر. نحن عرب ونبينا عربي وما بنعمل تاريخنا عربي، الا تاريخنا ايش؟ استعماري صليبي روسي امريكاني طلياني، وبدنا نحارب امريكا والامبرياليه بشغله بسيطه. اذا بدنا نحاربهم الله قال: وجاهدهم به جهادا كبيرا. نحاربهم، ندرس تاريخنا، ندرس آبائنا، ندرس سر انتصاراتهم، سر عظمتهم. كانوا قلة والعدو كثير، كان السلاح قليل عندهم وكثيف عند أعدائهم. كان ما في مساواة لا في العدد ولا في السلاح ولا في المال ولا في النظام. طيب بأي شيء انتصروا؟ انتصروا بالإسلام، لكن الإسلام اللي علمه النبي. الآن الشيخ لا يحسن تعليم الإسلام، لا يحسن الوراثة المحمدية. البرنامج الذي يبنى به الشيخ ما هو برنامج يعطي تلك النتائج التي أعطاها القرآن
لما كان النبي أستاذ القرآن ومعلم القرآن والمربي على هدي القرآن، بدنا شيخ جديد حقيقي تلتقي علومه وتفكيره وهديه مع تفكيري وهدي وأسلوب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ومثل ما قلنا بقصة ايش الكيلو وعدد الأرغفة، القوة، النبي حارب السيف والترس في هالوقت. الله قال وأعدوا لهم سيفا وترسا، لا، قال أعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. لا تحاربوا بس كونوا أقوياء حتى لا يكون حرب ويكون سلام، ما تكونوا موضع مطمع الأعداء. هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. السيارة إذا كانت تمشي بسرعة 300 تمشي لحالها لما بدها قائد. الطائرة إذا تمشي أسرع من الصوت تمشي لحالها لما بدها طيار. القرآن بده عالم. كان من عظمة النبي كان كل مسلم في زمن النبي كان عالما، كل مسلم كان معلما، كل مسلمة واحدة عجوز شافت كان النبي في سفر والجيش عامل استراحة وفقدوا الماء لا للوضوء ولا للشرب، فدوروا ما في ماء، شافوا امرأة عجوز حاملة قربة على دابة تبعها، فصادروها وجابوها هي وحمولتها إلى النبي. قالت لهم شو باكم؟ قال ما في ماء. قال إذا هلكتم، بينكم وبين الماء 24 ساعة. الخلاصة خافت على الميات تبعها. النبي قال لا تخافي، قال لهم جيبوا وعاء. جابوا وعاء، افرغوا الماء في الوعاء. هي مسكينة طلع على مياتها راحوا، فوضع النبي كفيه في المعجن أو الوعاء الكبير، وإذا الموتور الإلهي اشتغل وصار الماء يفور كالنبع العظيم. قال النبي أملئوا آنيتكم، فجابوا القرب وجابوا التنك وجابوا كل وعاء وساقوا الخيل وساقوا الجمال وشربوا. وهي البدوية شايفة طلع راح الجن، فخلاص رفع ايديه وقف الموتور. هلا بالسماء بيكون في مي؟ ما في مي، بلحظة واحدة ما بشوف الا بينزل انهار من السماء. فاذا النبي مربوط بهاللي بيتنزل المي من السماء، ما بيحسن يطالع عليها منين ما كان. صارت تقول من هذا؟ ساحر؟ قالوا له هذا رسول الله. الخلاصة أسلمت. قالت يا رسول الله إني ميتمة، يعني أنا أم أيتام. النبي قال ساعدوها، كل واحد ساعدها بما عنده. فرجعت بهالجلسة هي صارت عالمة بالإسلام، ورجعت معلمة، ورجعت إلى قومها فبلغتهم ودعتهم وأرشدتهم، وأتت بهم 1000 عربي بسلاحه الكامل شجعانا وجنودا انضموا إلى جيش الإسلام، إلى جيش رسول الله. فكانت المرأة هي البدوية هالعجوزة هالميتمة هي ب 24 ساعة نقلت 1000 إنسان ب1000 عائلة من كفر إلى إيمان، ومن جاهلية إلى إسلام، ومن تخلف وخرافات إلى حقائق وعلوم وعرفان. هذا الإسلام الحقيقي. إذا ما كان المسلم هكذا وما كانت المسلمة هكذا، وهي وحدة تحسن تعمل هذا العمل، جلسة ساعة مع المعلم، مع المرشد، مع المربي، مع النور الإلهي، قلبها قلب من جاهلة إلى عالمة، من عالمة إلى معلمة، إلى مرشدة، إلى إنسان نقل قومه وقبيلته من الظلمات إلى النور، من التخلف إلى التقدم، من الجهل إلى العلم،
من التفرق والاقتتال إلى المحبة والأخوة والوئام. هذا الإسلام، هذا الدين. مين بيصنعه؟ بيصنعه العلماء الذين هم ورثة الأنبياء، يرثون أخلاقهم وعبادتهم وحبهم العميق لله وخلوتهم مع الله، ثم فقههم لكتاب الله، ثم تعليمهم للناس بالقول وبالعمل وبالسلوك وبالصدق وبالإخلاص. وما بتكون النتيجة وما أرسلناك إلا رحمة، ما للعرب ولا للعجم ولا للترك، رحمة للعالمين. فالإسلام عالمي، ثقافة عالمية، ووحدة عالمية، وسعادة عالمية. فوين العرب الآن تقوقعوا؟ القبيلة صارت دولة، والعشيرة صارت دولة، وصاروا 22 دولة، بينما العرب الإسلام من فرنسا إلى تخوم الصين كلها صارت دولة واحدة وأمة واحدة وقومية واحدة. أقدس لغة هي لغة الضاد، لغة العروبة، لغة العلم، لغة الدولة، لغة السياسة هي إيش؟ لغة القرآن. وبإجماع العلماء، علماء الاجتماع، قالوا لولا القرآن لانطمست لغة العرب والعروبة، ولما كان عرب ولا عروبة. والآن العروبة تعق الإسلام، لا تعتني به، لا بعلومه، لا بهديه، لا بإيمانه، لا بتشجيعه، لا بتسخير وسائل الحديثة لنشر ثقافته وآدابه وأخلاقه. إن شاء الله ربي بيجمع للعرب مع العروبة إسلاما، ومع الإسلام عروبة. ومن فرق بينهما فهذا ما هو عربي، ولا العروبة تتعرف عليه، لأنها اللي نشر الإسلام وأعلى دولته مين؟ العرب والعروبة. والإسلام بإيش كافأهم؟ كافأهم بقوله عليه الصلاة والسلام: حب العرب إيمان وبغضهم نفاق، من أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. أحب العرب عم بيأمر كل الأمم الإسلامية والشعوب، لأني عربي، ولغة أهل الجنة العربية، ولأن القرآن إيش؟ عربي. ويقول الذين كفروا لست مرسلا. طيب إذا واحد مجنون وقال هلأ ما نهار، يعني كلمة إنه ما نهار وهلأ ليل، يعني بيخلي الشمس تستحي أو تخاف منه وتخبي حالها، ترجع برجوع إلى المشرق حتى يغيب جرمها وجسمها وحجمها وضوءها. لما فليقل ما يقول، والنهار نهار والليل ليل. ويقول الذين كفروا لست مرسلا. لكن الواقع شو كان؟ التاريخ شو قال؟ بعدين الأمم والشعوب بإيش نطقت؟ قالوا مرسلا. إلى الآن أمريكا عم يطلع فيها علماء، إنجلترا، أوروبا، اليابان، كبار علمائهم عم يقولوا هذول كذابين، هذول عم يقولوا لست مرسلا، بل أنت رسول الله، وأنت يا محمد حبيب الله، وأنت نبي الله، وأنت المبعوث رحمة للعالم كله. وهذين اللي قالوا لست مرسلا، الله أعطى للإنسان حريته، قال فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. لكن أي عار وأي خزي وأي تخلف علمي وخلقي كبار علماء الدنيا اللي حاملين كبار الدكتوراه يدرسوا الإسلام ويألفوا فيه وينوهوا بعظمة وقدسية الإسلام ونبي الإسلام، ويفضلوه على كل إنسان مشى على وجه الأرض. هذا الدكتور صاحب كتاب 100
مايكل هارت. هذا ألف كتاب المئة الأوائل. هذا كتاب المئة الأوائل جبناه نحن من أمريكا وترجمناه وطبعناه في دمشق وموجود يمكن في المكتبات. هذا من أكبر علماء أمريكا، فألف كتابه المئة الأوائل. معنى المئة الأوائل يعني أعظم 100 إنسان أتوا إلى الدنيا من حين خلقت الدنيا إلى هذا الوقت، ورتب أعظمهم الأول، الذي يلي بالعظمة الثاني، اللي يلي الثاني الثالث. فمين جعل أول إنسان وأعظم إنسان وأقدس إنسان الذي ترك أعظم أثر في الدنيا؟ محمد بن عبد الله. يا عرب استحوا لا تفضحوا حالكم بجهلكم، لا تفضحوا حالكم بأنكم مستعمرين القلوب والعقول والثقافة. ثقافتكم مسمنة، ثقافتكم تبعدكم عن الإسلام، ومبادئ تبعدكم عن القرآن. هذه ما ثقافة أريد بها خيركم ولا نفعكم ولا تقدمكم. الأعداء والفضل ما شهدت به الأعداء. فيأتي بالسيد المسيح عليه الصلاة والسلام بالدرجة الثالثة. سيدنا محمد درجة أولى. الدرجة الثانية مين؟ إسحاق نيوتن. هذا له مخترعات متعظمة في ميدان الاختراع. سيدنا موسى يأتي به بالمرتبة 15. عمر بن الخطاب يأتي به بالمرتبة 51. فمعه عدة دكتورات، والآن مستلم وظائف كبيرة في الدولة الأمريكية. كبار علماء اليابان عم يدخلوا في الإسلام، كبار علماء أوروبا عم يدخلوا في الإسلام، ونحن الأقزام اللي منتسبين للعروبة نشوفهم بعيدين عن الإسلام ثقافة وأخلاقا وسلوكا ودراسة ومعرفة. هذا أي دليل على تخلفنا العقلي والعلمي والأخلاقي؟ وبعدين بدنا نعمل وحدة، هذا مستحيل، هذا لا يكون. الوحدة الأمم تقرأ تاريخها تستفيد من عظمائها، من أساليبهم، من برامجهم، من ذكائهم، من مخططاتهم. نحن بالعكس نعادي. وأنا أيضا مع كل هذا أقول بعذرهم بعض العذر، لأنه ما نحن الآن فاقدين عالم القرآن وعالم الإسلام الحقيقي. البرنامج اللي عم يصير عالم القرآن والإسلام برنامج غير منتج وبرنامج عقيم. إذا وجد العالم الحقيقي ما بيجمع العرب، بيجمع الدنيا. ما بيحقق سلام، فوق السلام بيحقق حب وإخاء ووئام، بتنقلب الدنيا. وأنا في تقديري وتحسسي القلبي من ولا 10 سنوات إلا يصير إسلام عالمي في ظل من الإخاء والحب والسلام والتعاون، ويتحقق قول الله تعالى: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. مين بيحسن ببزائه يطفي الشمس ويقضي على حرارتها وعلى ضيائها وأنوارها؟ خلي يبزق 500 بزقة، لوين بيرجعوا؟ بيصلوا للشمس لما بيصلوا لبين عيونه وعلى وجهه. الله يا أمي، الاتحاد السوفيتي والشيوعية 60 سنة، 60 سنة. أنا رحت لهنيك حول 7-8 مرات بلا مبالغة. الإسلام هناك أقوى من الإسلام هنا، في أزبكستان، في طاجيكستان، وفي لينينغراد، وفي قازان. المسلمين هناك أقوى تمسك، وإن كان مع الأسف إسلام صوفي وإسلام فقهي مذهبي، يعني أكثر من الذكر والصلاة والعبادة، وعلى مذهب الشافعي أو الحنفي ما فيه. أما فقه القرآن هل يحال بين المسلمين وبين علوم القرآن وجزأوا علوم القرآن، بعتقد كان خطأ. لازم المسلم يقرأ القرآن للعلم
للفهم، للفقه، للممارسة، التمرين. هذا بده أستاذ كبير. مصطفى كمان قديش حارب الإسلام، منع اللفة على رأس الشيخ، في أكثر من هيك؟ حرم الأذان باللغة العربية، في أكثر من هيك؟ شنق مئات العلماء والمشايخ. شو كانت النتيجة؟ النتيجة الشعب التركي لو يعطى الحرية لحتى ينبشوا عظمه وكل شافة يحطوها بديرة. رجع الأذان بالعربي، والشعب التركي مسلم وإسلامه أقوى من إسلام العرب. فهذا دين الله، شغل الله. في الله ثاني لحتى يغير دين الله الأولاني؟ الله واحد. عاد عبد بيحسن يغير، يمحو ما كتبه الله. فالأحسن أنه نحن العرب وكل العرب نرجع إلى دراسة القرآن دراسة علمية وتربوية وحياتية. والقرآن يلتقي مع كل حوائج الإنسان وفي كل عصر وفي كل مكان. بدنا عالم، نعمل مجتمعين على تنشئة العالم البناء الإيجابي، ما السلبي، ما الجامد، ما المتزمت، الذي يجمع ولا يفرق، يحبب ولا يباعد، الذي يجمع مع الإيمان والعقيدة عقلا وفكرا وحياة واقتصادا وتصنيعا وتكنولوجيا وكل ما هو في سعادة الإنسان ومصلحته من سود. ما في بلادنا، ببلادنا ما لنا أسياد، بفلسطين نحن أسياد. قديش نسمع في الإذاعات، قديش أنا بخجل. كيف نخبر أن نسائنا تعذب، يعتقلها اليهود، يفعلون كذا وكذا بأطفالنا وما بنتحرك؟ لما كان في إسلام اجى الخبر للدولة في بغداد أن امرأة عربية أسيرة في عمورية كان بيحكمها الرومان، وكأسيرة نزلوها إلى سوق العبيد والجوالي يبيعوها. شان تكشف عن وجهها ما كشفت، ضربها الروماني. فقالت ومعتصمة. فالتاجر اللي شاف الشوفة بلغ المعتصم ودخل عليه في وقت الصيف وجايبين له كاسة ماء مثلج. لما سمع تكاد الكاسة تسلف من ايده، وقال والله لا أشرب ماء مبردا وعربية أسيرة عند الأعداء. الروماني قال للمرأة، قال لها خلي يجي المعتصم بجيش يكون خيوله كلها بيض ويجي يخلصك، يعني هزءا واستهزاء، والخيل البيض قليلة بتصير. قال والله لا أحاربهم إلا بخيل بيض. وجهز الجيش ودخل عمورية ودمرها عن بكرة أبيها، حتى فتش عن المرأة وعثر عليها. قال لا استغثت بالمعتصم فأتاك المعتصم، وصادر أموال اللي كان آسرها وجعل كل ملكها. هيك العروبة، هي عروبة فيها إسلام. أما عروبة بلا إسلام خلينا نصيغ 500,000 مليون مرة. لقد أسمعت لو ناديت حيا. أما إذا بالإسلام، ببرنامج الإسلام، والله بمدة وجيزة لحتى تحدث العجائب وتخرق قوانين الوجود. فالله عز وجل يلهم العرب أن يكونوا كالعرب الأول، كالعرب الذين كتبوا التاريخ. نحن عرب أهل العصر شو تاريخنا اللي كتبوا علينا؟ كتب علينا 4 حروب، ما هي؟ شو هال4 حروب؟ كم نصر أخذنا بال4 حروب؟ حرب ال6 أيام. دائما إسرائيل تقول حرب ال6 أيام. العرب مع الإسلام معركة اليرموك قال سيدنا خالد أنهى معركة اليرموك في 6 أيام. العدد العرب 35,000. الرومان والعرب عملاء الاستعمار كانوا 100,000. العرب النصارى مع الرومان، والرومان 150,000، وعرب في الكفة الثانية 35. في مساواة
التوازن مظبوط؟ ما مظبوط. لكن العرب طبش كفتهم عروبة ومعها إسلام، أما إسلام حقيقي. فسيدنا خالد أنهى معركة اليرموك بهذه المعادلات والفوارق الهائلة، أنهاها ب6 أيام. معركة 6 أيام عروبة مع إسلام، ومعركة 6 أيام عروبة بلا إيش؟ بلا إسلام. هذا ما بكفينا. إذا كان فينا عقل أو فينا دراسة أو ندرك التاريخ أو نخلص لأممنا، إنه نرجع ندرس الإسلام. معلش الإسلام يقبل، إذا وجدناه بيرفعنا إلى السماء والله بنمسكه. إذا بده يخلفنا والله الشيء اللي بده يضرنا نحن ما بنقبله. ولكن آبائنا اللي فتحوا الدنيا وكانوا أسيادها قالوا نحن قوم أعزنا الله بالإسلام ومهما نريد العزة بغيره يذلنا الله. لما تركنا الإسلام وأخذنا غيره قطفنا عزا، حصدنا مجدا. فليش هالغفلة وهالإهمال؟ إن شاء الله ربي يفتح القلوب وبيجمع الأمة وبيجمع الحاكم والمحكوم، الراعي والرعية، والأمة العربية كلها، وما بيجمعها إلا الذي جمعها أول مرة. كما روي في الأثر أو عن الإمام مالك أنه قال لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح عليه أولها. لكن ما على طريقة المشايخ، نحن اللي بتحتاجنا جمود، تزمت، أحقاد، تفريقات، أنانيات. لا، بدنا شيخ جديد مهندس يخطط الإسلام كما خططه رسول الله مع مراعاة فارق الزمان والمكان. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.